أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية اللي بيسمعونا في كل مكان، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتة. النهاردة خاصة بالأطفال والكبار. النهاردة معانا شراب دولي دي، شراب وفي منه إجراس. النهاردة دولي دي شراب هو خافض الحرارة، مسكن الآلام، بيعالج التهاب الحلق وانسداد الأنف والرشح. كمان دولي دي بيعالج أعراض نزلات البرد بفعالية. النهارده في رحلتنا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع دولي دي الطعم الجذاب بطعم الكريز، سعره 12 جنيه للاطفال وممكن للكبار. في منه طبعا تابلس واشراب ينفع للكبار مفيش مشكله. دولي دي شراب وفي منه دولي دي بلس هنتناوله في فقره جديده. النهارده بنتكلم عن دولي دي العادي ب 13 جنيه 75 قرش. النهارده عندنا دولي دي شراب العادي. دولي دي شراب بيحتوي طبعا دواء دولي دي على مادتين فعاليتين مهمين جدا، وهما الايبوبروفين والسودوفيدرين. وهذه المواد او المادتين بتعملان على علاج اعراض نزلات البرد والرشح، كمان الكحه والسعال والعطس واحتقان الانف، حيث بيعمل الايبوبروفين على تسكين الالام، وكمان بيكون خافض للحراره في ان واحد، وبتعمل ماده السودوفيدرين على علاج الاحتقان والسعال واعراض البرد الاخرى. لكن لو جيت اتكلم عن دولي دي للاطفال، دولي دي للاطفال بتوفر طبعا على شكل شراب سعره 12 جنيه، ويمكن اعطائه الاطفال اللي بلغوا سن طبعا السادسه من العمر او ممكن اقل من ذلك، لكن تحت استشاره الطبيب. النهارده طبعا دولي دي بيستخدم علاج الرشح واعراض الانفلونزا والزكام لدى الاطفال، طبعا معلقه صغيره او كبيره 3 مرات، الطبيب هو اللي بيوصفها. لكن في رحلتنا النهارده مع دولي دي اللي بيوصف لامراض الجهاز التنفسي والسعال. النهارده حد يقول لي ايه هي دواعي استخدام دولي دي؟ دولي دي بيستخدم كمسكن للالام وكخافض للحراره، وكمان بيساعدك في التخلص من الاحتقان، وكمان بيعالج التهاب الجيوب الانفيه والام الجسم والاعراض المرتبطه بنزلات البرد، سواء كان الزكام، رشح، دماع العين، الكحه او السعال. لكن في موانع استخدام، نقول لك في موانع استخدام. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، بيمنع استخدام دولي دي شراب لان هذا المركب يحتوي على ماده الايبوبروفين، بيمنع طبعا في حاله لو عندك حساسيه اتجاه مكونات هذا الدواء. لو عندك حساسيه من مكونات هذا الدواء بيمنع طبعا استخدام هذا الدواء لانه بيحتوي على السودوفيدرين خلال مده 15 يوم، ما كرهش ازيد من 15 يوم. والناس اللي عندها حساسيه من ماده الايبوبروفين والسودوفيدرين ما ينفعش استخدامه. ايه هي اعراض جانبيه لدول دي؟ في اعراض جانبيه ممكن يحدث اعراض جانبيه زي اسهال، ممكن الم في البطن، ممكن يحدث عسر هضم، ممكن طبعا انتفاخ، ممكن قرحه في المعده، ممكن يحدث نزيف معدي او معدي، وممكن التهاب في البنكرياس، وممكن يحدث جفاف في الحلق. في اعراض جانبيه خاصه بالكلى، ممكن اعتلال الكلى قد تتفاقم في بعض الحالات، انخفاض مستويات البيومين في الجسم وغيرها. في اعراض جانبيه طبعا عاديه زي حالات نادره من الازرقاق في الطرف والانتفاخ، وقد يسبب هذا الدواء ارتفاع في عدد ضربات القلب، لكن كلها اعراض بتكون طبيعيه، وممكن زي الصداع والنعاس والدوار وارتجافات وقلق وتوتر. ممكن يحدث ارتفاع في مستويات انزيمات الكبد، ممكن يرقان، ممكن ركود صفراء، وممكن طبعا تسدي الرجال وانخفاض مستوى السكر في الدم، وطبعا ممكن يحدث طنين في الاذن ودوار. لكن كلها اعراض بتكون بسيطه جدا، لكن مهم جدا استشاره الطبيب او الصيدلي قبل تناول هذا الدواء. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، كنا في رحله مع دولي دي شراب الاطفال امن وفعال، لكن في اعراض جانبيه تختلف من شخص لاخر. لكن القاعده الاساسيه استشير الطبيب او الصيدلي قبل تناول هذا الدواء، هي دي قاعدتنا، ما تاخدش وصف، شوف الطبيب او الصيدلي قبل تناول اي دواء. طبعا سعر الدواء 12 جنيه. دولي دي العادي بطعم الكريز جذاب، خافض الحراره ومسكن الالام، وبيعالج السعال ونزلات البرد وانسداد الانف واحتقان الجيوب الانفيه. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه مع دولي دي، الحياه افضل بكتير.